السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. وياكم علي من قناة العراقي الغيور. رجعنا لكم بفيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. طبعا شباب، بالنسبة لل giveaway، راح تشوفون بالعنوان اعلان عن ال giveaway. ال giveaway الاسبوع الجاي او اي فيديو راح انشره، اي فيديو جديد هو giveaway. شباب، بالنسبة لل giveaway راح انشر على حساب مودرن MC 5. الحساب مستوى ضعيف، لكن فيه فئة صاد مكافآت. الحساب مستوى يمكن ما ادري بال7 هيك 10، ولكن فيه فئة صاد مكافآت. المسلح ببومب اكشن 5 وبازوكا يمكن همات موجودة. شباب، هاي بالنسبة لل giveaway. بالنسبة لهذا الفيديو، ال lag لهذا الفيديو اللي شاركت الشخصيات، ال lag كلش قوي، لكن ردت اصور، شو اسوي يعني؟ انا ما لقيت غير هذا ال game. lag كلش قوي، انتم شوفوه بالفيديو. ولعب يعني تقريبا زين بالنسبة لل lag. لا تنسون، واخيرا لا تنسى الاشتراك بالقناة والتعليق والاعجاب. اترككم مع الفيديو، في امان الله. Vayan las chicas.